متزوج وليس عندي أطفال، حلمت في بيت فيه شعرها أصفر، المطرت مطرت. قلت لها دعيت ولقيت الست جابت كوبيا. أنت تتكلم أي لغة يا أختي؟ وشربت من مية المطر بس كانت صفرة. قلت لها مش كده، جبت كوبيا، كوبيا يمكن قصدها كوب هي، الكوب يمكن. ومليتها مية من المطر وكانت صافية. كوباية وفيها هي كاتبة كوبيا، مصرية دي. وفيها كوباية مصرية، ما كوباية. تقولوش كوب، عندنا يقولوا كوباية. هات طيب الكوز يا بيت. في كمان بس هي الواو أعتقد، بلغة أخرى ورواية، هات الكوز. بس الواو زيادة يعني كوبيا هي كاتبة بالواو، هي المفروض كوباية بالباء. العجلة بالكتابة يعني. مش لازم لغة عربية يعني، الله يهديهم إن شاء الله. طيب ومليتها من المطر وكانت فيها صافية وفيها 3 حصوات. طيب شوف يا بنتي، أنا بعطيك علم النفس يعني، يمكن لأن الله أدرى بحالك. آه، أنصحك تروحي تفحص الصحة، الحالة الصحية، الكبد أو الكلى عندك. إن شاء الله ما يكون عندك ترسبات فيها أحجار أو فيها أثرات ملحية، للاحتياط، من باب الاحتياط. وماء المطر يعتبر انه شفاء من السحر او المس وهذا، فانت للحالتين خذي شو اسمه الجانبين بنفس اللحظه. جانب الفحص فعلا الكلى والحصى اذا كان بعيد عنك، بعيد عنك املاح او ترسبات، وجانب اذا جاءت مطره او جاء مطر في الايام القادمه عندكم تغسلي في المطر. كان حتى اعتقد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينصح بهذا الشيء. دكتور لو